تستمع دايتما إيماناي القناة نغمس اليوتيوب أرداخ سيرونس براك تكليت يضني أراون ستورخ أراون تمناغ بدا هو سنون تيفولا نغد الفرح بين بدا تومرت سعادة دون روز دغيك لي سون النيغ تي نيغا ونيغ لي هن انا زورنا مقورنين لابد نزرع ان ادن يقولوا في بنادم يارا تغوصا داس نراس تين كان لوح غلي يوتيوب كيس تبقى اتجي امزروي تجي ارا نض تيرا لور تمثاتنين اتجي تيفوت يولي دوش كانين اشكو اللي بدا تينيغ نقني خصوص تزوري نغد تسكلا نغد توسنا خصوص أتي توسنا تمازيغ تقولت تقوت وطاف تمي تجا إلى نغد اللي بدات تنيخ نغد تجا البحور وكان زود تزوري الروايش تزوري الروايش تزوري الروايش رتنيغ منو توال يخصا أفلاس نماغ أتغاما غلاصلنس أدي السورت نيجيري يغدن زويد تيروبا مزيان زويد نتيد فولكين تقانت كرا قانت يواناو ياضني لي كان ماينو لي كان وينتيزيا لي كان يواسي في ياضني نغد يايي اللي ياضني نيكشمد يفولكي ولا إني أيقر يسقلنس يقر يقوتانس نغد يوتانس الحدود ياسنتيني أدور السرسم أدور نسنفل أقبورنا الروايس سوين تروبا تبقى تروبا غير سنسنت غانتا اللي ملقم نغدا اللي نزويد مزيان يفولكي يغودا يزيلي عدل أيلي ولا إني أنقر تالي كان الأصالة أتبقى غلب لاصنص غير اللي قال أطلاس بيتنا تنخل الأطلاس إلا درسن وحيدوس غير كليت تغير درسن الموالات نسن دي سقال اللي غاسكارن أينور تغن أينور سيريرنا أيناس الحوشن سلوطار دا تغنزيوين ديلونا أرتحوشن الكمان تلونا ندي غدا فوق ربما كاين ولا إني هو نحافظ نفلاس حافظ في سات نحافظ فغيك اللي كاع نكوني يا اللي غادي نتلقاهم هادو نسخسر اللي زرين نجا اللي زرين يغيلا ما يتبع انت غير استنى جد نشجع تطور مطرزة شغل ثلاث هذا غير دور بي وهذا راه منيخ ثلاث ما ردنا إلا يواناو أشكون فراكو يدروس إلا يواناو ورا ترزا وانا راه يتبعيتا غير السنة راه تترزر دي سمية لسيت غير السنة يا مزوق الشراكات يشكوش كيس يخصها تسكرنا اللي رانتا ضيك اللي رانتا أري تجي أوهو خصها تاغوس يدور تيني أناج زود بكري الروايس وانا ديون ربيع تسجل سرس ولاد التاسي أشكو قلت لي التاني يلي ولي أنا نزور أريد تحكام انت وقدود انت تسيرنا قدود سيك اللي سيرا أقدود أرتي تبعي أشكو ريكا وقدود كرالي نكو غيريكا أوهو رانا تنتسير وقدود أقدود هاتي غاسيت الركاكا تفتاس غايل لوريكينيات أركي تبعي أشكو وانا فلا سيرخان زوجي جمعنا دارت بدات الأستاذ نعمان الحلو اللي تقدر غير لا جينيراسيون
انت هربت حتى انت تنغد حتى سوتا انت هربت المغرب اشكون انت ومصطا مغربيت غير اللي شي ناض اللي بدايتني انت غير اللي كان مرقيقات غير اللي كان تو السنيقات ولكن يغدقيس نلقى القرايبة كاين مشكل غير خصها تحكمت هي وجدود هكيك كوري يحكمو جدود شكون الجلو جدود لا قبور لا غوار كلهم مش كون جدود الطفني قبور أقول ولكن قدام ديس المايدة بعد لما يقول السنة مر تينا كل مر وتينا ونس قراوتين قرابني قدام دمت تديوين إذن غي نكي حتى تغيت النايتين وغتي لا ما راه ناس توريرين ولكن يسر وراس تفرغ فنان ملي ستوريرين نكي تنايتين وغي كذا شت الناخ لمسايل نكي غيلاتي غوسي وين نقول نتسكلانخ تيسينخ ارت تمنيدغ ارت شطاكوراي غفساس ارت تمتات غفساس تموت في صمت توراتنا تموت في التمتات غير الناس فساس ولا ما يتنيناها ما يجي نسكا الرزرة العويد المغربيين دان الرزرات تخاوسين تيميورين تيمغفورين كلو غاين ليلان يدرو حتى يغنرتي نحيو ماني غرد ناوي مدنا اللي رتدي اسموتي هدا غير يموت راي يشحو ورا يدي نطفلو نزيق زيق غصني هون يدير السكرغيات ونمغورنا الرئيس البنسير سيادنا الرئيس إبراهيم بيتي غصا الحاج إبراهيم بيتي ويغاوند يات سلي غاس اللي بحر يموت ونظرة مقورنا الناس سلي غاس الناس من راديو نتا فوقت فرنسا الناس نقيس لا داريات الطيارة إلا سول ما دارت لا غوكدود بقى يغاوند غصاد ختا اللي غيساول في تايلاند نغد الطيارة اللي ضرن البوينغ سطي ماضد سا نغد 707 اللي ضرن غير قدرار نداو تانان السلحد ويسكرد وسان غويور نغوشت غيفضت تزطي ماد سامرا وتسموس نغد 3 السلحد 3 غشت 1975 تسدد تمضيد كومرا ودتام نغد يلي غيكنس ولي السودانيين 188 غيان ولي تقلينين الربان كان المهاجرين نسوس لي مويتيمار ادم مثن غيكيو درار نداو تانا تاملا ربي فلاسن اناج الحاج ابراهيم بيهتي غماس ويوران نيت الا غماس الكرانيي ويسخر المناسبه وفي الحق رحمة تغيلي إنا جيس تقصي تفختني السلة كلهم يدمو وقالت إلا ندرس تياك رايقات الدور قريب كلهم هاد القران تلا درسو قلت لا درسين منا تقصيدين إلا ندور الرئيس إبراهيم بيتي كلو تيلي داري لانين يختنا ربير ندار زريا أنا جيت الطيارة واخا باهرة وتسجل التفوق حتى ستوا أستيت قبل مديك نرجع
تحت المياه نصبحوا ذيك والله كانوا لاحقينوها. صلى على النبي تيبا يكفوا مدرتين الرجال بس ينزلوا في المدرسة. لأن السودانيين من الدرس
خونا يتما هذا حسن محمد الدرس من بناد غاس من هنا السكتات عمر قطة الحاج الحسينة من تاك الثمانينات، ولكن كويان الطف كلي سيسوال كويان الطف كلي سكارا مرد كويان الطف كلي ستنظم بيتي السيافات تشكو إلا لاني السيفيتنا ندرس شكون تاكا غيان غي نمودا واللي غي نموت غي نمودا نيغ الحاج إبراهيم بيتي رباه ريشا والنطافة اللي درن يربو فرنسا شكون غيان كيسن تيتلا سول توقلو منو توقلو غدارس تلاقيس نتا اللي غنيتي السبب هي العدد نايت الإقليم دزني تقريبا اللي كل وين ولا وقادير اللي غي وين تروانس فرنسا المدان اللي غي ناخد 70 هدا كلو غدا نيرو فرنسا ارتلن تروار ارتلن مغارين صغيرين شو لا غوغلو نتا تلقى درس مشهورة غير غوغلو إنا جيس منو يواليون إنا جيس منو الطلغاتين دير ستون الزري ران زري طلغات قلت ران زري تنبيتي جاتو البنسيرات وانا قلت لي ساتيني نبدا هان الخيرة نقني مرا وخا يخدم وسيناق قلدانا اللي فينا الأستاذ أحمد عاصد أنه خدمن ترى أنا ما بيتي ولكن نستقلو فاني نستقلو سمون نستقلو ران هذا الزغور سكن قلت لي سكرني والبنسير دوين سعيدة شتوك أوريد تيري إلي جيس لينقص الأخطاء شكو ما يكونليش قال ديك توريد كرا تغوصا ورتتوريد صغيك لي تقع تبادل الكيسكرا نغد تسنفل الكيسكرا نغد تكيس الكيسكرا نغد تجي تطلق من الكيسكرا حتى تلقى تغوصا اللوري يعدلا زواري فرن بنادم أي سكاريمي كفران فدا أي زميم تغوصا لا غمس تزمام غير الفيديو ولا غير القناة ولا غير الإذاعة ولا غمس السيدي ولا غمس الأودليس كلهم راه يزميم بنادم كلهم راه يزميم وفقان يخصها التفرن وكان السرفاتي تنمير تركون داك ظهران سنمير أو نداغ نسوتور باش الكليس نيغ أي تقال خير هاد اللايف يخصي أرد كمل غنشكل لي أنا غلي زابوني يقدروا لي هاتو راه يرزمن باش تسكر ابوني باش تسكر اللايف راه غيتلقى هاد اللايف باش يتماتنخ اللي دار اللي رانين اللي دار تايري هاد السن امرقادا قبورد ومرقادي اللي كان الاصيل هدفن الديدي تمصوضن نغدا الديدي سنف كان اول ديسقسيتن تنميرت الفيديو يغراو